alors بعد ما شفت معكم لي كريتير ولا لي زافونتاج ديال لا كونسيير. دابا غنشوف معكم الدوزيام ايشيل في البلان دو كارير عند سوبيروار هو مونيتور ولا مونيتريس. كومون ديفينير مونيتور ولا مونيتريس؟ alors لا بروميير كونديسيون هو ان هاد السيده خاصها تكون ديجا مفاليديه لي 6000 درهم ديالها. هادي لا بروميير كونديسيون. دونك هنا فين كتبدا لا بريباراسيون ديال لا مونيتريس. اون فوا كتفاليدي لي 6000 درهم ديالها كنبداو ديك الساعه كنهضروا على لا بريباراسيون دو لا مونيتريس. هاد لا بريباراسيون خاصها ان السيده خاصها تسجل 5 الناس في لو جروب ديالها. لو نومبر دي ريكرو في لو جروب ديالها يكون هو 5 مي با اوبليجي كلهم يكونوا ديريكت. كيكونوا 3 تابعين ليها نيشان ويقدروا يكونوا جوج انديريكت سيتادير لي ريكرو ديالها هما اللي معاودين مسجلين. دونك لو جروب توتال فيه مينيموم 5 بيرسون وخاص هاد لي بيرسون حتى هما يفاليديو لي 6000 درهم ديالهم باش كيتحسبوا عندها في التوتال 5. مي كتقدر دير 6 7 10 بور اوغمونتي لو قد ما كان لو نومبر كتير قد ما كيكون لو شيفر دافير كبر. دونك ملي كتجي لا بريباراسيون هنا كتجي ليتاب سويفونت هي ديال لا نوميناسيون ديال لا مونيتريس. ça devient une monitrice ديك الساعه ياك. دونك بور ديفينير مونيتريس كيف ما قلت لكم كيشوفوا البروميير كريتير فاليداسيون ديال لي 6000 درهم. لي كونسيير كلهم خصهم يكونوا مفاليدي لي 6000 درهم ديالهم وعاد كيشوفوا لو شيفر دافير ديال هذيك لا كومبان خاصو يكون مينيموم 25000 درهم. دونك الا كانوا هاد لي كريتير كلهم فاليدي دون سو كا كنديروا لا دوموند كتولي لا نوميناسيون ديال مونيتريس باش لو موا دابري كتطلع اون مونيتريس. وملي تطلع اون مونيتريس officielle, dans ce cas elle va gagner le premier cadeau ديالها de nomination هو l'Ultra Pro 3,5 avec le couvercle كتاخدو gratuitement. et la monitrice mère ou la team leader c'est-à-dire سيدة اللي نوميناتها كتاخد la 2,8 la chef séries la sauteuse 2,8 حتى هي كتاخدها gratuitement. c'est après la nomination ou après mais ماشي غير كتنومينا وصافي مي خاصها تبقى اكتيف. نوميني وي مي خاصها تبقى اكتيف. علاش خاصها تبقى اكتيف؟ دايوغ لي زافونتاج ديال لي كونسيير راه كلهم تيبقاو عندها مي باش كيتزادها ان بونوس. لو بونوس اللي كيتزاد ليها هو على حساب لو توتال ديال لو شيفر دافير اللي تيكون عندها في هذيك لا كومبان. جوست ابري لا نوميناسيون كتبدا كتستافد من غير لي زافونتاج ديال لا كونسيير كتبدا كتستافد من هاد لي بونوس كيتزادوها في التوتال ديالها اللي هما ابارتير دو 25000 درهم كي لو مينيموم 25000 درهم كتربح عليها 3%. 40000 درهم كتربح عليها 5%. le 60000 درهم كتربح عليها 5,5 et 80000 درهم كتربح عليها 6%. donc en réel لا بغينا نعرفوا هاد لي كوميسيون سي كو 25000 كتربح عليها 625 درهم. 40000 غتربح عليها 1667 درهم. 60000 درهم شيفر جروب 2750 درهم و 80000 درهم كتربح عليها 4000 درهم. هادو سي دي سالير اللي غتزادوا على لي زافونتاج ديال لي كونسيير à savoir les 20% les cadeaux كاملين cadeaux activité les offres ainsi de suite. donc هادو كلهم des cadeaux plus le cadeau de nomination اللي سيوليو عند la monitrice. mais les commissions et les bonus ne s'arrêtent pas là. donc اي monitrice ياك غتخرج في لو جروب ديالها une autre monitrice pendant minimum un trimestre ياك اللي هو ان premier pas pour devenir par la suite team leader. donc في لو trimestre تخرج اون مونيتريس ولا دو مونيتريس على شحال ما قدات. دونك قد ما كانوا عندها لي زوبجيكتيف ديال لي مونيتريس كبار قد ما راه لا كوميسيون ديالها غادي تجي طالعه. دونك مي كيف ما كتخرج لا مونيتريس من لو جروب ديالها راها اوتوماتيكمون حتى هي غادي تستافد sur chaque monitrice nommée غادي تستافد وغادي تربح la sauteuse 2,8 gratuitement
وفي هذاك لو تريمستر اللي خرجت فيه اون مونيتريس غيتزادها ان بونus ديال لو فونغوار. هذا ستان بونus تريمستريال اللي تيكون عند لي مونيتريس اي لي تيم ليدر لي دو او ميم طون اي وحده خرجت. دونك ملي تتخرج في ان تريمستر غادي يحسبوا لكم لو شيفر دافير ديال هذاك لو تريمستر كله، هو على حساب غتشوف لا فورشيت اللي وصلتي ليها. الا كانت 100,000 درهم بلس مينيموم اون نوميناسيون، سيتادير كتخرجي اون مونيتريس كتربحي 1% على لو مونطون، على هاد لو مونطون ديال تريمستر. كانت 150,000 درهم كتربحي 1,5%. كانت 220,000 درهم كتبداي كتربحي 2%. دونك سي ايفولوتيف. la valeur ديال 2200 في 2% تتجيك ابوبري 4000 درهم. دونك 4000 درهم في هذا 4000 درهم غير في لا نوميناسيون بلس 4000 درهم الى لو شيفر دافير طلعتي ل 80,000 درهم اي بلس ها هي 4000 درهم سي كي فو دير ها هي 8000 درهم بلس لي شيفر سور موان 20% اللي حتى هما كيقدروا يمشيو حتى ل 4000 درهم باغ موا على حساب الاجتهاد ديالك وعلى حساب لو طرافاي ديالك. دونك ça peut aller jusqu'à 10,000 dirhams par mois. Je dis bien minimum واحد 8,000 dirhams par mois اللي ممكن تداري بها. دونك سي وهذا اللي تيخولكم باش باغ لا سويت كطلعوا دي تيم ليدر اترافير لي نوميناسيون، باش كطلعوا دي تيم ليدر اللي حتى هي كيوليو فيها دوطخ افونتاج. اي بور ديفينير تيم ليدر dans ce cas كيبقاو عندكم هاد لي ميم افونتاج ديال لا كونسيير و ديال لا مونيتريس، واللي كيتزادكم ان بونus en plus de 3% sur le chiffre d'affaires global, que ça soit كنتي في كونسيير ولا كنتي مونيتريس ولا هذا. en plus de tous ces avantages كيتزادكم un autre bonus ديال 3% sur le chiffre d'affaires global. وإلا حققتي un objectif qui est fixé par la société, dans ce cas حتى هو كتاخدي عليه un bonus. Donc c'est du travail. Plus vous travaillez, plus vous gagnerez. Et la clé de réussite de tout ce travail, ما كاينش غير les ventes, c'est vente et recrutement. Vente et recrutement. C'est هكذا باش كتقدروا avancer le plus tôt possible. Donc si vous avez encore des questions sur l'activité ou là n'importe quel niveau ما فهمتوش مزيان، postez moi les questions ديالكم راه غادي نجاوبوا عليهم.